Chada FM. La radio que j'aime. هاد الوصفة الثانية اللي غنعطيك جهد منها واعرة اختصاص. هاد الوصفة ساهله مفرده. حنا المغرب رقم واحد في الدنيا في الدوم، le palmier nain. Le palmier nain هو الدوم. عندنا واحد ال fruit ديالو، le fruit du palmier nain تنسميو حنا الغاز، بحال التمر. لكان الجفاف تتكون كبر من شوية من النبق، الا كان الماء كاينه الشتا تتكون بحال التمرة معسله بنين. Alors فيه العجب العجاب. وهنا بين عارضتين هذا السيد جبدني وشي باس ما كاين، نعطي حتى المعلومة لبعض الناس وخاصة الرجال. حنا راه مشكل غيتسطاو مش وما عندوش دواء، واحد المشكل يقدر يوقع لينا حنا الرجال. Alors هاد الغاز اخويا اختصاص البروستات، لا ملتهبه يفشها يقادها يصوبها لك. Alors ما حساك لا خديتي دابا، تصور خديتي هاد الغاز ورديتي على شكل مسحوق بودره. هذا دكتور هذا ال fruit ديال الدوم، ال fruit ديال الدوم، الدوم قلب النخلة. لا خلي النخل دابا، النخلة الدوم هما باش نصوبوا حنا السلال وداك الشيء كامل ياك. والمغرب هو رقم واحد في الدنيا في الدوم، راه منين ما دزتي كاين الدوم. غير ها انت هاد الاخ هذا جبد هاد الهضرة وراه حرام. والمغرب رقم واحد في الدنيا في الدوم، وهاد ال fruit ديال الدوم اللي تيتسمى الغاز ما تيتباعش، ما عادش لا العشابه ولا العراقه ولا هذاك. والوقيته ديالو امتى تيكون؟ في اوت. اذا اوت حنا في بلاصة النخل دكتور، حنا في الصحراء في بلاصة النخل. لا راه ما بغيتكش طلع النخيل، لا بغيت الدوم، هذاك ال fruit ديال ال palmier nain ديال الدوم. Alors مهمته البروستات، مهمته حتى حنا الرجال، بعض الرجال العضو ديالنا تيدخل تيصغار تيردوا بالحجم الطبيعي، les bourses حتى البيضات لا صغار ولا كاين مشكل عندنا تيردهم بالحجم الطبيعي. العيالات اللي عندهم تيكون عندهم les fibromes les kystes في الوالدة تعطيهم قتله، تيكون عندهم nodules et kystes في les seins حتى هما تعطيهم قتله. Mais العيالات اللي عندهم النهود صغار يقدروا ياخذوا حيت تيكبر النهود، و mais اللي عندها نهود كبار يردها مغولة donc تهرب منه. لا اذا هاد الغاز صالح لينا الرجال والعيالات، وهاد الغاز راه تيكثر الحيوانات المنوية، donc اللي بغى الخلفة donc la fécondité. Alors ممتاز لينا، تعطي اخويا تشوف تعطينا قوة جنسية حنا الرجال، وتيكثر لنا الحيوانات المنوية، وتيصلح لنا العضو لا صغار لا عواج لا دخال لا داكشي كامل تيقادو لنا. واختصاص رقم واحد البروستات، وهذا غير الغاز. اذا هاد الاخ اللي سولنا دابا، تصور دابا خدينا اش غناخذوا حفنة ديال العرعار، حفنة ديال الخزامه 100 غرام على شكل مسحوق، طحناهم وغربناهم عاد باش عبرناهم، 100 غرام غاز، 100 غرام عرعار، 100 غرام خزامة. ها واحد الوصفة صوبناها على شكل مسحوق، ما غيزيد لا بصله لا حتى حاجة، وياخذ معلقه صغيرة قبل الفطور الغداء العشاء النعاس، وصبر عليه واحد السيمانة ولا جوج شوفي تهنينا. ما حساك لا خد الوصفة الاولانية اللي فيها العرعار وخزامه وشبخهم وخاد كاس واحد ياك منهم وعصر بصله متوسطه وزاد على ذاك الكاس وشرب 4 الكيسان في النهار. هاد العرعار ما تيكونش مار شوية ولا الغاز نفسه؟ العرعار راه خطير، راه رحمه، راه فيه العجب العجاب العرعار. واخا المرورية العرعار c'est le genévrier، وعندنا واحد النوع د العرعار le thuya في المغرب اللي ممتاز، ولا دخلتي للانترنت ولا اللي درتي ياك العرعار non seulement antibiotique mais aussi l'un des meilleurs antitumoral. Donc راه في العرعار معروف. مش نعاود لك قصاص على العرعار لا بغيتي، même des médicaments تيسوا ثمن خيالي والسيد ما قدرش عليهم وطاح تهرسات ليه البرا وشم ريحه العرعار ومشى عطى لولدو العرعار وتشافى، alors que تيشري بثمن خيالي. نعم نمشيو ناخذ مكالمة اخرى. شكرا. مازال ما كملش السيد l'antigaz. يلا قال الناس قالنا ال gaz. Alors باش نربحوا الوقت انا نعطيك الوصفة وغنتقل كاع شوية ونعطيها لك كاملة. Donc هذا اللي عنده الكرش بغى يحيد الكرش، واللي عنده الغاز في المعدة، واللي عنده الكاز في المصران، وفعاله ومجربه. اش قلنا؟ قلنا الحلحال اللي هو خزامة مولات الكباله، قلنا خزامة y compris، قلنا الزعتر، الزعتره، الكروية، السالمية، الشيح، الريحان، باديانه، قعقله، حبه حلاوة، النافع، هادو كلهم من نفس المقدار على شكل مسحوق. وحده فيهم وحده ياك فيها الكفاية باش تحيد ليه الغاز. اما لا دار هاد الوصفة كاملة راه ممتازة ومجربه. كل شيء على حسب الكرش. عندو الكرش كبيرة ومدليه، لا، ما غتقدوش معلقه قبل الفطور، الغداء، العشاء، النعاس. معلقه قبل وبعد. اللي قبل اش دير؟ تتحيد الكرش اللي كاينه، واللي من بعد تتحيد التخمار اللي جاي. واحد مثال بسيط، عنده كرش غير شوية ولا مراة، هذا اش خاسره؟ بلاصة ما تاخذ معلقه تاخذ نص معلقه قبل وبعد الاكل. اللي قبل حيدات الغاز، واللي من بعد حيدات التخمار اللي جاي. وها هو وصفه. Chada FM, la radio que j'aime.